عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد، روتين جديد باذن الله. اليوم الجمعه، يلا جينا من عند ماما، جينا من برنوسي، مشينا عند ماما مباشره في ليكسيسيون. ايوا دابا جيت لقيت عزيز جاب السدادر. ماما غادي ندير لكم واحد الدوره اللي خفيفه بحال هكا، وان شاء الله باش نكملوا نوريكم الصالون كامل. كيف سبقاني ذكرت لكم راه غادي نديروا نص صالون بلدي ونص عصري. المهم هنا ماما الطويبلات السدادر، بغينا نديرو طابله وحده باش تبقى لينا يعني بقى المساحه كتبان كبيره. المهم قبل ما ننسى بالنسبه للتفاصيل ديال شحال دفعوا لينا وشنو هما الاخطاء اللي درنا اشنو استفدنا، ان شاء الله فاش غادي نشريو السدادر باش ندير لكم جوله يعني كلها في مره واحده. غادي نعطيكم الاثمنه ديال كل حاجه، شنو الاخطاء اللي درنا واستفدنا منهم وصافي ان شاء الله. المهم صافي حنا دابا رياض دخلنا، غادي نشطب الدنيا وغادي نمشي ان شاء الله نوريكم بعض المشتريات اللي خديت. ضروري خاصنا نخرجوا نشريو معنا شي حاجه، ونوريكم بعض المشتريات. دابا غادي نشوف في الدار وغادي نوجد معكم واحد وجبه العشاء اللي ساهله. المهم داكشي اللي غادي ندير ان شاء الله اليوم روتين مسائي هذا اللي غادي ندير، غادي نشاركو معاكم. نتوما هي كوزينه حتى هي كيف دايره. المهم داكشي فاش كنكونوا في البرنوصي داكشي كله اللي محتاجينه كنتغداو هنا. راه تقدينا داكشي ديال الياغورت وهنا البنان والتفاح، البيض ضروري. ايوا صافي وهاي هادشي اللي غادي نوريكم ان شاء الله. هادو حتى هما ديال الحلويات. المهم انا غادي نسالي نعطيهم ياكلوا بعدا وغادي نوريكم هادشي اللي خديت. انا دابا نوريكم شنو شريت شنو خديت. نوريكم هادو ديال الحلويات اللي عجبوني بزاف. كنت كنشري هاد الكرتونه دغيا كيخسروا كيلوحهم بحال هادو. غنوريكم كناخذ هادو كميات كثر دغيا كيخسروا ليا. هادو اصلا غير كتخدموا بهم مره وكتريحوهم ب 30 درهم من الوحده. وهادو هانتوما شوفوا السمك ديالهم قداش. هادو راه كتستعملوهم بزاف د المرات. هادو 30 درهم من الوحده. هادي مربعه وهادي دائريه ان شاء الله. دابا حتى غادي نصايب لكم شي طوطات نخليهم هنا. نوريكم هنا شنو كاين. نوريكم نحل معكم. شوفوا الرومبالاج كيف تيكون. هذه خديتها من الانستغرام ديال واحد الدريه سميتها الانستغرام ديالها سميتها غوزل ايف. المهم غادي نخلي لكم الانستغرام ديالها في صندوق الوصف، ونخلي لكم حتى رقم الهاتف ديالها. زوينين هادو توفني كديروا. المهم نوريو لكم باش لكم اش ديروا فيهم. ها نتوما شوفوا كيفاش يكونوا كيفاش يوصلوكم. هانتوما الشكل ديالهم تتكون فيه مريضه هكا. هذه ديالي وخديت وحده اخرى لماما. واحد الريحه فيهم زوينين. هادو ممكن ديروهم في الدوش، كديروا فيهم فيطات بحال هكا كديروهم في الدوش، اولا كديروهم مثلا في دوك الكوالات اللي تيكونوا هكا في السداري في الجنب. حنا ما درناهمش، كتحطوهم وكتحطوا عليهم البخور اولا اللي بغيتو. ولكن هي هادو صيفطت لي معاهم. هنا هادو فوطات كيتحطوا بحال هانتوما شوف كيتحطوا بحال هكا في الدوش. وهنا هادو وحده كتكون فيها صابونه ريحه. هذه فيها صابونه كتبقى بطبيعه الحال غير ديكور، وهذه فيها الخزامه كتبقى تعطي الدوش ديالكم واحد الريحه اللي زوينه. نتوما شوفوا كميميسات كيفاش دايرين كيتحطوا بحال هكا. المهم تترتبي الفوطات تحيد لهم هادو ترتبيهم وكتحطوه. شوف كيجيو زوينين شكلهم. المهم هادي في الغوص كيف كتشوفوا انا اختاريت هاد اللون وماما اختارت هاد اللون. في وريده في الكرومه ها هو ديال ماما. شوف كثير تكون ديال الوالده احسن. دابا صراحه انا كنت باغا نختار هادي، ولكن فاش قلت لماما اختاري شنو بغيتي اختارت هي هادي. قلت صافي ماشي مشكل. لا نتبادلوا ماما. لا المهم هادي هي ديال ماما. حطها حداها شوف. ممكن تاخذوها بحال هكا بوحدها، اولا ممكن تاخذوها هكا بالفيطات ديالها وبهاد الكموسات اللي تيكونوا بحال هكا تيكونوا في نفس اللون ديال البواطه. شفتوا الرجيلات. ايوا صافي هادو هما اللي خديت من عند هاد الصفحه.
وهنا من الصفحه اللي وليتو كلكم كتعرفوها اللي كناخذ من عندها البخور اللي هي عصر النافيس، راه فايت ليا وريتها لكم. ها هو الانستغرام ديالها، هي اللي كنت خديت من عندها البخور وخديت من عندها الميرفا اللي كنت نخدم بهم اغلبيه، وسالا لي المعطر ديال الجو وكنت ناخذ من عندها عاوتاني. هذا الصبايا زوين، عرفتو الفن هذا كترشوه في الدار كتبقى مده طويله، وكترشوه حتى في الاساس ديالكم، كتكون فيه هاد الرشاشه بحال هكا كتبقاو ترشوه، عرفتو واحد الريحه فيه واعره. وكاين هاد حريم السلطان، هذا معطر الفراش، ها نتوما حتى هي قرعره كبيره راه كدوز مده طويله. ها نتوما شوفوا كيفاش تكون، فيها 250 مليلتر. صهيب اش دير؟ صهيب خدام غادي نفرش الصالون مابقاش يدخل ليه. هنا هذا الفاخر اللي كيشعلوا به البخور، شفتوا كدير، وهذا البخور عزيز كيحمق على البخور. الساكته والمسكوته. هانتوما شوفوا شكلو كدير، بدا دير غير البواطه ديالها كدير. عصور العود، هانتوما شوفوا هادي واخا تخو غادي نحتفظ بها من اللوحات، نعمرها ببخور اخر فيها العود، عرفتوا واحد الريحه مجهده. ها هي البواطه ديالو، غادي نحطها بحال هكا، غادي نوريكم اشنو المبخره اللي خديت خاصه بالصالون، يعني غادي نخليها هنا فوق هاد الطويلات باش ما نطولش عليكم. غادي نحلها ونوريكم كل حاجه، يعني داكشي مصايب. ها كيفاش كيجي لومبالاج ديالو كل حاجه. وهذه المبخره ديالنا كيف كتشوفوا، انا بالنسبه ليا هي ممكن وحده ديروا فيها البخور العادي، وحده ديروا فيها العود، انا وحده غادي ندير فيها هذاك الفاخر هذا، غادي نحيدو ونحطوه هكا فيها مرتبين غادي يبان زوين. وهنا وحده غادي ندير فيها البخور، وهذه المبخره ديالنا شوفوا الشكل ديالها شحال زوين. بالنسبه للاخت عصر النافيس راها دايره بروموسيون اللي 50% تقريبا ديال جميع المنتجات ديالها، وصافي هانتوما شوفوا كيفاش تجي زوينه هكا. غادي نخليها في الصالون، هذه بدايه تحضيرات للصالون. وهنا عندي هاد مسك الطهاره هذا، يلاه صراحه اول مره غادي ناخذو، قريت عليه بزاف، قال لك مهم بزاف للنساء، زوين بزاف، كديريه في الجسم ديالك كيبقى شاد مده طويله وزوين بزاف. هذا المسك الابيض. وهنا عندي البخور، بخور صبايا، كنت خايده بخور عود، دابا خديت بخور صبايا 50 غرام فيها، ولكن راه فيها كميه كثيره دايره تبقى لكم العام كامل. شفتوا انا هذا هو اللي غادي نخويه هنا، ماشي دابا ان شاء الله تنكمل الصالون وغادي نخوي هذه نخويها هنا. وهذه بحال دابا مثلا هذه حتى هي تحطوها حدا هنا ديال العود، حتى هو غادي يجي الشكل ديالها زوين. واخر حاجه خديتها، وهذه كيف سبق لي ذكرت لكم ديال البطاطا والبصله، هنا كديروا البطاطا وهنا البصله، هذه خداتها ب 300 درهم، كدار 7 كيلو الفوق و9 كيلو لتحت، راها كبيره. المهم انا كنت محتاجه هذه ديال البطاطا والخضره، شفتوا قداش. وصافي هنا غادي نقول لكم نسد معكم ماشي نسد معكم، مازال طايب معكم العشاء، خليكم حتى تكملوا معايا الفيديو. هادو شي حاجه تبسطت بها وشي حاجه شريتها. المهم كنتمنى ان المشتريات ديالي ينالوا اعجابكم. غادي نخليكم دابا نتلاقاو في الكوزينه ان شاء الله.
غادي ندوز دابا نوجد العشاء. الدراري اليوم هادشي اللي تشهاو. المهم كفته. هنا الكفته اصلا عندي فيها العطريه، ما غاديش ندير لها العطريه. بالنسبه للكوطيط ممكن ديروا حتى صدر الدجاج، هو كديروه بنفس الطريقه كيجي بنين. هنا درت زيت الزيتون، غادي ندير شويه ديال الاصبر يابس، ندير شويه الكمون. يرحمك الله، قولي الحمد لله. ندير شويه ديال السودانيه، شويه تحميره باش تعطينا اللون. ساعه جيبوا لينا طيب جبتيه خضر، عدلتيني عندنا طبخ خليله في الدار ونمشي جيبوا طيب ما تخافش. منكاش انا درت البزار وندير الملحه. قول لكم حاجه، قول لهم يلا. قال لكم بابا انا تيتاتيو انت نشتي تشيو. انا درت الملحه وندير فيها شويه ودرت الثومه كتعطي واحد النكهه اللي زوينه. لا غادي نخلي هاد كوطليط مرقط في العطريه، وغادي نبدا بالبصله والفلفله هي الاولين باش فاش حيت ياخذوا شويه ديال الطياب باش الكفته تبقى لينا سخونه. حيت الا صبعنا الكفته غادي المهم نخلي هادو مرقدين في هاد التوابل. كرهتش نعلقهم نديرهم باليد. نخليهم على جنب. نحط البصله مطيشه دوائر ونديرهم يتشواو. كنشويهم بلا ملح بلا والو. بالنسبه اللي عندو هذه شويه ديال الضو كديروا الماء هنا لتحت باش اليدان فاش يهبط ما يلصقش لكم في الشوايه. ديما كتبقى لكم جديده، دايره عندي يمكن اكثر من 4 سنين ومازال كتبقى بحال جديده. ولكن غير تساليو بها، تغسلوها ديريكت باش ما يلصقش ليها داك الشيء. انا مباشره كنغسلها كنمسحها وكنرجعها. فاش كنت في الدار لها كنت كنرجعها للكرتونه ديالها وكنخبيها. دابا حيدت لها الكرتونه. صافي حنا البصله كنبغيوها غير تكون تشوات شي شويه وصافي، ما تكونش دبلات بزاف. غادي ندير البصله تاعي مطيشه. انا ما كندير فيها الملح لا والو. وكيف عرفتوني كيف كندير الفريت دائما كناخذ البطاطا كنقطعها. بالنسبه للبنات الجداد كنرقدها اولا كنخليها مرطبه في الخل والماء واحد نص ساعه تقريبا. كنصفيها وكنغسلها كنشفها مزيان من الماء. هادشي هذيك تبارك الله. كاين واحد الفيديو مصور هذيك الطريقه اللي كنقدم لكم عزيز شحال هذيك. ايوا صافي غادي ناخذ 2 معالق ديال النشا. انا ما كنتش باغا ندير لهم فريت حيت الليل هذا، ولكن الدراري شحال هادي ماكلاو داكشي علاش ماشي مشكل. 7:30 حيت حنا قلنا نتعشاو بكري قبل. وصافي ها نتوما شو هذه هي النشا اللي خدمت 2 معالق. غادي نخلط كلشي مزيان وندير ماي فين. غادي ندير الزيت يسخن مزيان وكتديروا العافيه تكون مجهده وكتقليو البطاطا ديالكم. راه دغيا غير هي النصيحه ما تقلبوهاش حتى تبان لكم بدات تتحمر من التحت عاد باش قلبوها باش ما تفرتتش لكم. واخا تكون البطاطا ماشي ديال القليان راه كتجي زوينه بهذه الطريقه. هانتوما مشترياتي وحدين اخرين. احسن ما شرات اليوم. عزيز لعب مع الدراري. 2 3. واو واعره الدريه زوينه. ديري باي باي. ديري باي باي. ماما هو تيلعب معاهم وانا في تماره ياك. ايوا واش دير انا ملاهيهم. شفتوا معايا راني درت الكفته كنديرها كبيره شي شويه باش ما تاخذش ليا الوقت. ومطيشه غير كنخليها تنشف. بالنسبه للكفته ما غاديش نشويها مزيان حيت غادي نرجعها مازال تسخن.
صافي هي البطاطا هانتوما حتى بدات تتحمر، عاد غادي نشتتها بحال هكا. ودرت واحد بريريد ديال اتاي ضروري، كفته مع شي براد اتاي مشبشب. صافي الفريت راه طاب. سمعتوا عليه جاني درتها كميه قليله. نعم وهذه هي العشيوه ديالنا. هنا راه فقطه مع هاد لي صوص هادو، صوص باربيكيو وكيتشوب وصوص صالاد. هادو عرفتوا هاد الصوص صالاد زوينه بزاف، فيها الاعشاب كتجي بنينه. ايوا هنا براد ديال اتاي ضروري منه، والكفته ديالنا وكوطليط والفريت. هذه هي المائده ديالنا بطبيعه الحال. كاين الخبز ضروري الخبز. صافي هنا غادي نقول لكم نسد معكم هذا الفيديو ونقول لكم تصبحوا على خير.